هذا غادي نحتاجو 3 البيضات هكا يكونوا متوسطين ما كتشوفوا. كنحتاجو كاس ديال الكاكاو المر، يعني الشوكولاتة غبرة المر، يعني ما فيه لا سكر لا حتى شي حاجة. كاس ديال السنيدة هكا او ما يعادل 100 غرام، يعني 100 غرام ديال الشوكولاتة المر، 100 غرام ديال السنيدة، كاس ديال العنبة ديال الحليب، كاس ديال الزيت حتى هو ديال العنبة او ما يعادل 125 مليليتر. ونحتاج جوج خمارات. انا مهم انا ما كنديرش هذاك اختياري، يعني جوج خمارات ديروهم، انا ما كندير نكملهمش، يعني كندير جوج خمارات قل شي شويه. كنحتاجو كاس ديال العنبه عامر مع معلقه عامره ديال النشا كما كتشوفوا. الا ما كانش النشا يعني اختياري، النشا اختياري يعني تقدروا ما ديروهاش، كديروا غير 100 يعني كاس ديال الدقيق عامر ديال العنبه وشي حاجه او ما يعادل 150 غرام ديال الدقيق. الوغ بوغ نوتر بو غاتو شوكولا نو زالو افوار بيزوان دو 3 او. كنزيدو عليها كاس ديال السنيده 100 غرام. الوغ اون اجوت لي 100 غرام دو سكر كوم سا باسكو اون ا بيزوان دو 100 غرام دو سكر. عفوا كنقربو هكا، كنزيدو 100 غرام ديال كاكاو المر. اون اجوت لي 100 غرام دو كاكاو امير سان سكر اجوتي ني ريان. On ajoute le lait, 125 ml de lait, كنزيدو الحليب، نزيدو الزيت. On ajoute 125 ml, 120 à 125 ml d'huile végétale. C'est vraiment un gâteau qui est vraiment... il est vraiment ratable et vraiment très bon. C'est moi qui l'ai inventé. J'ai pris... j'ai réuni les ingrédients comme ça... et j'ai décidé de le partager avec vous puisqu'il a été très réussi et très bon. Alors on ajoute, j'ai mis 125 mg de farine. J'ai ajouté avec une grande cuillère remplie de fleurs de maïs. Vous pouvez, c'est facultatif pour la fleur de maïs, vous pouvez mettre que de la farine. Vous pouvez mettre 150 g de farine exclusive si vous ne voulez pas ajouter de fleurs de maïs. Moi j'ai mis 125 mg de farine et une cuillère à soupe remplie ou 25 mg de fleurs de maïs. Il faut que ce soit très... notre mélange de gâteau soit très léger. Il ne faut pas qu'il soit dur pour pas que notre gâteau à la cuisson il ne monte du milieu et reste sur les côtés trop bas. Voilà, pour que... الناس كيما قلت لكم 125 ملغرام ديال الدقيق ما يعادل كاس عامر ديال العنبه، وتزيد انا زدت عليها كاس هكا معلقه عامره ديال النشا. تقدروا ما تزيدوهاش، يعني اختياريه، تقدروا ما تزيدوهاش وتزيدوا ديريكت تزيدوا غير 150 غرام ديال الدقيق، يعني تزيدوا على كاس عامر ديال العنبه ديال الطحين. ما خصهاش البنات تجينا هذه الحلوه قاصحه، ما تقصحوهاش، يعني غتبقى سائله بزاف، باش فاش نديروها في المول ديالنا ما تطلعش من الوسط وتخلي لنا الجناب هكذاك فارغين هكذا. هكا الدقيق، يعني من الاحسن ما نديروش خطره واحده، ربما تقدريش تعرفي، يعني تقدر هكذا
صافي. المهم ها انتم البنات، بعد ما درت الطحين ديالي كامل، ثم كتجي هكا العجين كي ما عرفتوش كيبان لكم، كتجي بحال هكذا يعني سائله، ما خصهاش تزيد. صححنا على داك الشيء يعني، ما تزيدوش على داك المقادير اللي قلت لكم، باش ما كيما قلت لكم الكيكه ديالنا ما تطلعش الوسط وتخلي لنا الجناب فارغين، يعني تطلع خطره واحده. شحال ما كان الخليط خفيف شحال ما كتطلع خطره واحده. دابا غادي ندير البيكينغ باودر ديالي او لا الخماره ديال الحلوه، ما كنديرهاش انا مع الدقيق، كنديرها بجوج. المهم بجوج، ديرو جوج هاد المره، راه يعني بجوج كتجي، انا غير انا كنبغي هكذا كنقص صافي. المهم بعد ما وجد الخليط ديالي غادي نديرو في مول بحال هكذا، هذا ديال المقبض شوفوا، يعني درت السبده من الجناب ودرت داك، درت داك البابي كيسون من الوسط كوم فو فوايي، جي بري كوم سا سيت ce moule pour mettre au four. J'ai mis un petit disque de papier cuisson au milieu et puis j'ai mis du beurre sur les côtés et on met notre pâte. Bismillah. صافي كندخلوا الكيكه ديالنا للفران درجه حراره 160 حتى 170 من 30 حتى 35 دقيقه، تنشوفوها بدات كطيب. اولا اللي عندها الفران العادي ديرها من فوق هكا، تنقص مزيان ديرها من فوق نشوفها هكا طلعت، ودير فيها الموس ما يخرجش فيه العجينه. كنوليو نديروها من تحت واحد 3 حتى 4 دقائق ونخرجوا الكيكه ديالنا، نتلاقاو من بعد نشوفوها كيفاش كتجي. Alors on va enfourner notre cake au four préalablement chauffé de 160 à 170 degrés pendant 30 à 35 minutes. Quand vous voyez que c'est bon, elle est à point. Et ça fait moi hein, sur moi البنات بعد ما درت الطحين ديالي كامل، ثم كتجي هكا العجين كي ما عرفتوش كيبان لكم، كتجي بحال هكذا يعني سائله، ما خصهاش تزيد. صححنا على داك الشيء يعني ما تزيدوش على داك المقادير اللي قلت لكم، باش ما كيما قلت لكم الكيكه ديالنا ما تطلعش الوسط وتخلي لنا الجناب فارغين، يعني تطلع خطره واحده. شحال ما كان الخليط خفيف شحال ما كتطلع خطره واحده. دابا غادي ندير البيكينغ باودر ديالي او لا الخماره ديال الحلوه، ما كنديرهاش انا مع الدقيق، كنديرها بجوج. المهم بجوج، ديرو جوج هاد المره، راه يعني بجوج كتجي، انا غير انا كنبغي هكذا كنقص صافي. صافي المهم ها هو الشوكولاط ديالي داب، كنزيد عليه كاس بحال هكذا ديال الكاوكاو محمر ومهرمش. فوالا ابري كو نوتر ميلونج لي بور شوكولا سوا فوندو كوم سا، نو زالون راجوتي ان فير كوم سا او ليكيفالون دو 100 غرام de cacahuètes grillées et concassées. On va les mettre comme ça. Isidomaka. Quand j'ai pour kikadiana, tu m'as quatre chauffeur kikadiana il y a بعد ما طابت. انا كي ما كتشوفو جرب على طراس ديال الموس. جربتها واش طابت ولا لا؟ كان الكبو فوق النيت بحال هكذا. بسم الله. اون فا ميتر تو سا سور نوتر غاتو. كنكبوه ما حدو مازال سخونه البنات، هو الخليط دافي شويه ولكن الكيكه مازال سخونه. الوغ بور لو غاتو يفو كي سوا انكور شو بور كون بويس اجوتي سو ميلونج دوسو كوم سا. Le mélange est un peu tiède, mais en ce qui concerne le gâteau, il est encore chaud, comme ça. Voilà.
Comme vous voyez, j'ai fait des petits trous avec le couteau pour que le mélange puisse s'incorporer à l'intérieur du gâteau. C'est plus mais c'est meilleur et plus bon. Ça fait d'abord ندخلوها للثلاجة حتى يبرد داك الخليط كامل وداك الشوكولا كله غادي يبرد ونتلاقاو باش نشوفو كيفاش كتجي الكيكة ديالنا. صافي المهم باش نديرو ديك الكريمة اللي غادي نديرو من فوق فوق الكيكة كنحتاجو كاس د الحليب ما يعادل كاس د الحليب يعني د العنبة ما عامرش ما يعادل 100 مليليتر كنحتاجو معلقة كبيرة ديال الزبدة معلقة كبيرة ديال الزبدة أو ما يعادل 50 غرام معلقة كبيرة ديال الزبدة عامرة كنحتاجو 300 غرام ديال الشوكولاط الأسود يعني الشوكولاط الكحل اللي كاين في الحانوت كما كان كنديروهم وكنديروهم على نار حتى كيذوبوا بيناتهم وكينسجموا alors nous allons avoir besoin pour la crème qu'on va mettre sur le dessus du gâteau nous allons avoir besoin de 300 grammes de chocolat noir 300 g de chocolat noir, 100 ml de lait qu'on va mettre dessus, 50 g de beurre ou l'équivalent d'une grande cuillère à soupe pleine. Une cuillère à soupe pleine de beurre. On va mettre tout ça sur le feu. Alors voilà mon cake, après qu'il soit sorti du réfrigérateur bien sûr, il est très bon vraiment, il est inratable. J'espère que vous le reproduirez à la maison, lâchez-moi un petit like, lâchez-moi un commentaire et abonnez-vous à ma chaîne. المهم البنات ها هي الكيكه ديالنا بعد ما خرجناها من الثلاجه راه زوينه بزاف يعني ما يمكنش يعني فيها 0% ديال نسبه الفشل يعني 200% ناجحه كنتمنوا تجربوها راه زوينه بزاف وردوا عليا خليوا لي في الكومونتير كيفاش جاتكم تابوناو في لاشين ديالي وخليوا لي لايك والى فيديو قادم ان شاء الله.